مشاهدي قناة الوطن الدولية نيوز، ومعايا نجم من نجوم مصر اللي حضر تكريم مع فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. البطل بتاعنا، ازاي حضرتك؟ الله يسلمك. عامل ايه، اخبارك؟ الحمد لله كويس. ايه رأيك في الحفلة اللي عاملها الدكتور احمد البدوي؟ كانت الحفلة جميلة وأنا هتم فيها تكريم ب 100 شخصية عربية يعني حضرتك. ما شاء الله عليك، الله يحرسك. الله يخليك. طب انت حابب تقول حاجة للدكتور احمد؟ حابب إن أنا أشكر برضه الدكتور أحمد اللي هو دعاني وهيكرمني إن شاء الله النهاردة. حبيبي، تكريم موفق وانت حد جميل، ونتمنى لك التوفيق والنجاح يا رب. يا رب يعني يتم التقدير والنجاح بقى حضرتك. حبيبي تسلم لي يا رب، تسلم لي يا رب، واشكرك يا حبيبي، اشكرك. مش عارف أشكر حضرتك إزاي يعني حضرتك. لا يا حبيبي، ده انت بطل وكلنا بنعتز بيك. وأنا بعتز بحضرتك. ربنا يعزك يا حبيبي، تسلم لي، تسلم لي يا حبيبي. كان معانا البطل الجميل، احد الابطال اللي اتكرمت من فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. معانا الملكة الجميلة نورهان أحمد. حضرتك إيه رأيك في الدكتور أحمد البدوي عامله والفعالية الجميلة اللي هو عاملها؟ والله أنا شايفة إن المؤتمر جميل جدا بحضور السادة القادة لكلهم الحضور. طبعا أنا فرحانة بشباب مصر وبنات مصر في كليات البحرية وكليات الطيران. أنا مبسوطة إن بيبقى في شباب بيبقى عنده أهداف وبيسعى ليها. بتمنى لك كل التوفيق يا أحمد، وأنا فخورة إن أنا هنا في وسط الناس اللي بتحبني وبحبها، وإن شاء الله تكسر الدنيا وتبقى نمبر 1 في مجالك. واحنا شرفنا بحضرتك يا ملكة، شكرا. شكرا.